خلينا نكونوا واقعيين. لازمنا نحكيو على تيل اند اورنج. سلام بيبس، معكم عبيد مشري. اليوم جيت وجبت معايا اللايت روم توتوريال باش نعطي لكم كيفاه تقدروا تتحصلوا على التيل اند اورنج لوك في اقل من 5 مينوت. The teal and orange look ولا كما عيطولو the Hollywood look هو لو لوك لو بلوس اوتيليزي في لي فيلم تاع هوليوود the blockbusters. مي رماركيت باللي في 2017 طاحت لا مود تاعو في لا فوتوغرافي وبزاف دي فوتوغراف قاعدين يوتيليزيو فيه. قبل ما نصوتيو المود توتوريال في البيسي سيلو بلاي الا كان عجبتكم التوتوريال هذه ابوني في لاشين تاعي، ديروا جيم، بارطاجيوها. بلا ما نطول عليكم let's jump to البيسي. الوغ اول حاجه قبل ما نبداو حبيت نقول لكم بلي لا فيرسيون اللي نوتيليزيها تاع لايت روم سي لا سي سي 2017. او كاو لقيتو الانترفاس نبدل شويه ولا حاجه سي بارابور سا. فوالا هذه هي ليماج اللي رايحين نديتيوها ونابليكيو عليها هذا التيل اند اورنج لوك. سي لا كروند بوست، سي اون فوتو اللي صورتها كي رحت لا ديرنيير فوا لالجي. ودركا راح نعطي لكم لا فاصون لا بلو رابيد و لا بلو سامبل باش تابليكيو هاد لو لوك على لي زيماج تاعكم. anyway لا بروميير شوز نشوف معاها قبل ما نبدا نديتي لا فوتو تاعي سي بيان لا بالانس دي بلون كيما رانا نشوفوا لا تمبيراتور ولا تانت باسكو مادام نصور رو جينيرالمون تلقاني ما مرتش روحي بزاف لا بالانس دي بلون خليه في اوتو ومن بعد كي نحط لا فوتو تاعي في اللايت روم نبدل لا بالانس دي بلون تاعي كار عندي لا فليكسيبيليتي هنا. او كونترير في الفيديو ديما نسيي ندير لا بالانس دي بلون صحيحه قبل ما نبدا نصور. مي بون مانيش قاعد نشوف في حاجه غلطه في التصويره هذه، الوغ اون فا با توشي سا. الحاجه الثانيه اللي نشوف معاها كي نبدا نديتي سي بيان ذا اكسبوجر، اسكو ليماج تاعي راهي سور اكسبوزي ولا سو اكسبوزي، يعني راهي ضوي بزاف ولا مظلمه بزاف. هنا راني نشوف ليماج تاعي راهي بيان، ماهيش مظلمه ماهيش ضاويه، راهي اكسبوزي كوريكتومون. او كونترير الحاجه اللي ديما نتوشيها في لي فوتو تاعي سي بيان الهايلايتس والشادوز، لي بارتي الضاويين في ليماج تاعي ولي بارتي المظلمين في ليماج تاعي. كيما هنا نهز ماي هايلايتس نديهم لموان 100 موان 90 ولا هنا موان 100 I think it's good. والشادوز let's say 60 is good. Ok, on va pas toucher le whites ou blacks. Ensuite, the clarity. Clarity هي حاجة مليحة وماهيش مليحة en même temps. Parce que, par exemple, les portraits, surtout les portraits تاع modèle في généralement clarity نقيسها بالك 10% ولا حاجة. Mais كيما street photography ولا landscapes généralement let's say حاجة كيما plus 40. نشوف ليماج تاعي راهي شويه ساتوري، الوغ راح نهبط في لا ساتوراسيون شويه. فوالا 122 I love that. درك نوليو التون كيرفز من بعد. دركا the tricky part كاينه اوبسيون في لايت روم يقولوا لها كاميرا كاليبريشن. هذه سي اون اوبسيون اللي تيوتيليزيها جينيرالمون كي لا كاميرا تاعك تفسد لك اون سيغتان كولور وتحب انت تريكوبيري هذيك لا كولور. هنا on va l'utiliser pour avoir هذاك le look تاع teal and orange. عندنا les trois couleurs اللي تتكون منهم اي image، le rouge, le vert et le bleu. نبداو bleu rouge نطلعوه around 50 I think it's gonna be good. Ensuite le vert donc نوليو من بعد نحطو le bleu. I don't really care. نهبطو لموان 100 à l'aise. I think it's a little bit exaggerated. Alors je vais toucher شوية في la saturation. This is better. Ensuite tout dépend de l'image تاعك. أنا généralement the green نخليه في 0 ولا كي تكون par exemple حاب تمد بلوس دو كولور لي روز هادو the green نطلعو شويه لهنا environ 60. دركا بريسك كملنا، بقات حاجه نوليو ل tone curves. لكن ما فين تشوفوا شويه الخدمه تاعي راح تكونوا على بالكم باللي نحب the faded look في ليزيماج تاعي.
pour vous expliquer rapidement الخرطي هذا اللي راكم تشوفوا فيه. هنا تلقاو لي بلون اللي في ليماج تاعكم وهنا تلقاو لي بلاك اللي في ليماج تاعكم. On va commencer par créer 3 points. No. ديما I take le point هذا ونطلعو to crash my blacks a little bit. Oh, that's too much. Okay, I think that's good. ونهبط البوان الفوقاني هذا to crash my whites just a little bit. Yeah, I love this. And voilà, c'est bon, mission accomplie. l'image تاعنا هزيناها وعطيناها un teal and orange look. خلينا نشوفو before and after. Before and after, left, right. Huge difference, right? جيسبر تكون عجبتكم التوتوريال. هذه كانت وحده برك من لي ميثود اللي تقدر تحصل بها على التين اند اورنج لوك. كاين بزاف دي ميثود خلاف بلو كومبليكي بلو افونسي ويعطيوك بلوس دو كونترول على واش تقدر دير. راني كريت لكم بريسيت تاع لايت روم وخليت لكم لو لين في الديسكريبشن بوكس لتحت وين تقدروا تروحوا تيليشارجيوها وتابليكيوها على لي فوتو بلا ما تكسروا لسانكم ديروا دوش هذوك ولا زي تابليت انا كامل في التوتوريال. اذا كان عندكم دي بروبوزيسيون تاع توتوريالز تقدروا تخليو لي دي كومونتير لتحت تقولوا لي واش حابين تشوفوا ولا تقدروا تبعثوا لي دي ام في انستغرام تاعي. ما تنساوش ديروا جام ما تنساوش تابونيو وما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم. See you next time peeps. Thank you for watching. I love you. عبيد مشري.